Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. After my greetings, I hope that you all are in good health and condition. As you know that last lesson was a harakat and we finished part 3. Today we are going to start a harakat lesson but part 4. So first of all with ta'awuz and tasmiyah. A'udhu billahi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hamza, because alif is a zir, so it became Hamza, no more alif. If any sign top of that and at the bottom of the alif, so alif will become Hamza. Hamza kasra I, ba kasra bi, ibi, lam kasra li, ibili, ibili, waqfan, ibil. Waqfan means stop. When we stop, so lam's kasra is skipped. Ibili, stop, ibil. In Arabic, ibili, waqfan, ibil. را فتح را دال كسر دي رادي فا فتح فا راديف وقفا راديف راديف وقفا راديف حا فتح حا ميم كسر مي join حامي دال فتح دا حميدة وقفا حميد حميد dal is a qalqala sound, so if there is any sign or the dal has and the dal is the last letter of the word, so after that we'll do the qalqala. Hamida waqfan hamid shin fatha sha ها كسره شاهي دال فتح دا شاهيدا وقفا شاهيد با فتح با خا كسر خي join باخي لام فتح لا باخيلا باخيلا وقفا باخيل سين فتح سا خا كسر خي سخي را فتح را سخيرا سخيرا وقفا سخير را فتح را حا كسر حي راحي ميم فتح ما رحيمة رحيمة وقفا رحيم لام فتح لا عين كسر عي لعي با فتح با لعيب وقفا لعيب شين فتح شا را كسر ري شاري با فتح با شاريب شاريب وقفا شاريب also قلقلة شارب عين فتح ع ميم كسر مي عمي لام فتح لا عميلة عميلة وقفا عميل با فتح با را كسر ري باري قاف فتح قا بريقا بريقا وقفا بريقا قلقلة خا فتح خا طا كسر طي خاطي فا فتح فا خاطيفة وقفا خاطيف جيم فتح جا زا كسر زي جزي عين فتح ع جزيع جزيع وقفا جزيع
سين فتحة س قاف كسرة قي سقي ميم فتحة ما سقيمة وقفا سقيم غين فتحة غ شين كسرة شي غشي يا فتحة يا غاشية وقفا غاشي نون فتحة نا سين كسرة سي نسي يا فتحة يا نسي وقفا نسي